عليكم، شكرا شباب، اخباركم؟ وياكم معكم فيديو جديد، وياكم عباس وياكم حسين. طبعا اليوم يا شباب اليوم عباس ويانا شباب، واخيرا بعد بس انا طبعا حسين، بس انا طابين بال game. يلا، فخلنا ننزل هسه، بس كون كارات، بس كون كارات، بس كون كارات. ان شاء الله، ان شاء الله. طبعا شباب، نسينا نقول لكم like واشتراك، لان شباب اذا عجبكم الكافر والمسلم خلوا لا. لا، مو كارات. ال explorer، like واشتراك وفعل جرس الاشعارات. والله عبالي تيك توك، تيك توك. explorer؟ شنو explorer؟ التيك توك شباب مو احسن من اليوتيوب، اليوتيوب احسن. يوتيوب احسن، تيك توك. نزلوا يمش كثر. يوزي يوزي وياي. حسين حسين، دير بالك، انا جيت اعذب عليهم قنبله. ذاك واحد نزل هميله عليه. لا يا الله، كتلوني. ايش قد نزلوا يمي ناس، يا الله. ذبيت علي. حسين تعال خليك انقذك. كتلوني كتلوني، باع النت عندي خرا. فشباب، احنا هسه ننزل ونرجع لكم. لا. okay، نزلنا شباب. وبنات. School school، والله ما يصير school، حرامات. يا اخي انا ذبيت قنبلة على ذول، بس يعني ما طبينا عدل يعني. ما نريد مطار احنا، شنو المطار هو؟ اي والله المطار، اقول لك خلينا نوقف فوق الجبل ونكمبر بيهم، انا كمبر. طبعا ونكل. اليوم نلعب جيمين ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله شباب. طبعا قناتنا مستمره. اي UMP، ذاك واحد قدامي كمبرت وقاعد كتلة. وناس هواي هنا. ذاك واحد، خلينا نذب عليهم الماني. ولا واحد قتلتي. انت ابلع. حسين حسين، ولك تعالي جوني. هذا يا يرمي. تعال انقذني، روح على كلمة لك رقم، تعال فدوة، تعال كتلة، انتقم لي. وين انت؟ رقم هذا منه، هذا هذا هذا. إيه، ثاني هذا واحد فوق البيت. لبر رماني خرب. شباب، احنا بعدها بطلناها، انتم خليتوا like على راسي، ما خليتوا like هم على راسي. بس سؤال، عود انتم ليش ما تخلون like واشتراك وفعل جرس الاشعارات؟ عود شنو راح يدفع بفلوس؟ راح بالعكس. هي ببلاش يعني، نقطة. احنا راح توصل. نعطيكم فلوس. ذاك انت شوف ذاك قاعد يتحرك. هذا واحد قدامي. هذا اثنين، يا الله، والله لا. حسين جيت لك. انا قمت افتر عليهم ولا يقتلوني يقتلوني. اقتلهم ولا اقتلهم. ريسان تعال، ريسان ريسان تعال، ريسان ايش بيك؟ ريسان ريسان ريسان، فنشون. جيتك جيتك جيتك، نزلت، انا نزلت يمك يمك. اقتلهم اقتلهم. يلا، جيتك. قتلوني. ما عاد الساعة. okay، ف نم نم نم. شنو ايش فيك؟ يلا خلينا نطب. okay شباب، راح ننزل. يلا فشباب، يلا يلا. شنو؟ دروب دروب، نزل دروب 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 دروب. هذا ياهو. يا اخي الناس عندك قندرة، سوي هيك عمودي ينزل سريع. انت ما اقدر اتحرك يعني. اهو. هذا مو اني، هذا ياهو عمودي. كلاسيكي. هرب منه. سجاد 100. سجاد 100. طبعا شباب، شو اقول لكم؟ سجاد خاناني طبعا. بمن خانك؟ خانني بالايفون 11، يقول هواوي زربة. يوزي يوزي. بالدروب؟ يوزي يوزي يوزي. دوك انت شوف رقمك، با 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 بس با. شوف الهاتفوني، باع الهاتفوني. شباب ما ادري عليه قنبلة. باع الهاتفوني، شوف باع الهاتفوني، بس باع الهاتفوني. كاف بسكوت آل الموت، احنا براط الحرية. واحد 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 واحد، وين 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 وين؟ واحد واحد. أو عنده يا أمس. بس السلام على شباب. شو السالفة؟ على كيفكم؟ أوكي شباب، الدروب شباب، ما تعرفون في واحد طلع علينا. إيه، إيه، طبعاً لأن صوتنا عالي سمعنا إيه. فشباب، احنا على مودكم هاي يعني. حتى لو راح يطلع UMP وربي. يو بوي. وربي راح يطلع لي دروب، UMP. دروب. هذا الدروب اللي والله انا ردت اخذه. قلت لكم شباب قاعد يطلع. طبعا. okay شباب. رجعنا لكم. واحد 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 وراي، واحد وراي. انت يم ال drop؟ اي بس. السلام باقي عليكم. هو طبعاً. شو اقول لك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. تمام، السلام عليكم. شباب، طبعا هذا محمد ويانا هسه. اخو عباس. كان انت شني؟ السلام عليكم. الباص. شنو هذا؟ حسين، تعال انقذني، تعال انقذني. وين انقذك؟ ما تقول لي ملوتين ال drop. إي طيب اسكت، يلا كافي. طبعا شباب، سد الفيديو خل شوي. okay شباب، فعادي. رجعنا محمد لكم. هسه يحكي. لا، فهسه اعتقد لا، ما يحكي، ما يحكي ان شاء الله. شباب، اليوم سوينا، الحمد لله. اسفين شباب طبعا اذا لا، كنت فوقي، اوقف وقف وقف وقف. رقم 1 وراك انا، هذا رقم 1، باوع لي. هذاك انت. ايه، هذا شفتك. اي، تعال لي، هذا وراك، كان وراك. اوه، تعال عالجني. تعال جك، تعال تعال. تعالجك تعالجك. ذاك واحد نزل يم ال drop والله. انا قلت لي وين هو، وين؟ مو هذا ال drop، ال drop الثاني. خليني كان مو بس لك حبيبي. يا الله، ولك وين؟ توماي. طبعا شباب وغلا، لا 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 لا. ولك عالجك لو ما متت. انت قاعد تصور؟ لا، بس عليك اثنين، راح اموت. اه. ام العاش، تعرف عن شنو ام العاش؟ ولك إيه؟ لقيت ام. خلنا نعالج، خلنا نعالج. عندي ام. هذاك واحد جاي يمشي فوق صعد. كمبرتي. شباب، ما ادري ليش ارمي، هو اصلا. طبعا شباب، اليوم طبعا يلا كنا اثنين شباب. شباب، هذول راح يقتلوني. قضيت على الاول يمكن. لا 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 لا، بعدني احول، انا احول احول. اثنين. لا، لا، انا نزلت لك، نزلت لك اثنين حالات. عالج عالج عالج. وانا عالج. طاير. عالج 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 والله. جيت لك، جيت لك، جيت لك مطار. ايه. يلا جيت لك، انا نزلت نزلت هاي. عبي الطلق، يا الله، والله مو وقته يا عبي. يلا جيتك جيتك. والله مو وقته يا عبي. أنا عندي والله مو بطانية. وقته يا عبي. لا. والله مو وقته يا عبي. تعال خليني اعالجك. الله، قتلتهم. غير انا ساعدتك انت حبيبي، غير انا رميت. لا، انا قتلتهم اثنيناتهم. واحد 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 واحد. طلق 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 والله. اي، طيحتك. تعال انقذني، ولك قلت لك انت تعال ساعدنا حسين. واحد عنده scope. تعال تعال تعال، طايح انا، فدوى ايش بيك؟ ولك راح يقتلني، يا الله. تعال اعطيك علاج، تعال عالجني، تعال عالجني. تعال تعال تعال، جالي جالي. خيول، تعال كده، ما راح ولك، ليش تتعارك فيه؟ راح، يلا تعال عالجني، حرامات كانت اثنين. ذب علينا قنبلي. وخر. روح اقتلهم. روماني. اثنين اثنين. انا كانت ثلاثة. ولك واحد وراي، منو فكر هذا؟ انزل، لا تنزل، انا سوى. تعال عالجني، مو عالجتك انا. جيتك، خلينا نقتل هذه. فوق البيت، يا الله، عين قناص عمي. أربعة كاتل وأمي. وانا كاتل 6. إيه زين، يلا هذه بس أنا كاتل 4. okay شباب، طبعا واحد camper، أو هذا drop جديد، خلينا ننزل لي. لا لا، اوقف، خلينا ننزل بالمطار لان خوش نقتله هاي، ها. ايه. شباب، طبعا هسه سجاد انا ومحمد يعني. اي صدق، بس سجاد ما يحكي، مو سجودي؟ اي هاي. ايه، السلام عليكم شباب. طبعا سجاد مسح قناته للاسف. إيه. لا شوف، انا وانت. ويم ال drop انا. انا تعال عالجني، تعال عالجني، كل ما يتلف. شباب، مسحت قناتي يعني. طبعا سجاد اوف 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 أوف. كان مشتركين هواي، هو ما ادري ايش فيه ومسحها. شباب. قتلني. انتم ما تشتركون. جيت لك على نقدك، جيت لك على هكر هذا، هكر والله. انتم ما تشتركون. يرمي ورا الحائط والله، ورا ال drop انا ويرمي علي يعني. انزل انزل. انزل انزل. بالمطار هواي ترى، دير بالك. انزل. خرطنا مخرط. هسه الفيديو صار طوله 6 9 دقائق. اي، بعد وقت. الشباب انا ما راح انزل للمطار، انزل وادور بتعبي. تومي. كان عندي scope 8 والله العظيم وراح. فال drop ولا drop خذي. انا اتمنى القى AWM، بس لو AWM، بس ما يصير AWM، نلقى كروز ما ادري شو اسمه. كروشي. لهم حقي مجموعة الطبية. طبية. يا السلام عليكم حبيبي، انك قلت لك موت، ايش عندك عايش؟ طلق طلق والله اريده، والله اريده والله. خمسة كاتل انا، انت ايش قد كاتل؟ مو احطه. انا انت ايش قد كاتل؟ اني اي. انا 6، شبيك مو قال لي انا أكل. كاتل 5. هي يعني الشباب هاي البوبجي طبعا Lite، اللي يعرف الاصلية، ما يعني عباس ما عندي عنده بس ال Face ما انفعل والله. ايه فعل هكروا. اي كاتل 6، انا كاتل 6 حبيبي. نفسي ذاك واحد. لا تروحي. ها. ما جوان. تعال عالجني. اجيت؟ اوه هو النتفة، وينك وينك النتفة صار؟ هو لا مو النتفة صار، انتهت المباراة. هذا over في المرة القادمة. 222 منو كويس. ظل لاعب؟ انا كاتل 6، تعادلنا انا وياك. إيه. يلا. فشباب احنا تعادل هسه، فخلنا نطب طبعا game مستواي ثاني. 50 وحسين مستواه 53. كذب كذب شباب، كذاب كذاب كذاب. انا هاي مستواي 26. اي هاي اللعب طبعا، بس بالعالمية مستوانا عالي مو صحيح؟ ايه نلعب حرب هم لو 500 شدة عندي. 500 شد. والله شبيك. انا عندي 1005. كذب كذب، صفر صفر ما عندي ولا. فهو طاني علاج شباب، من يوجد العلاج؟ طبعا ما نقدر نشحن شدات احنا، ما ما عندنا والله. يلا يلا طبهم. شعني. اعرفك. راني راني مرة واحدة فقط عشان حذفتك. ليش؟ خل تنزل هاي. آه. يلا دز لي. كروز. خلنا نشتري لي صناديق. شباب نغير دز لي، شخص. دز لي، قل لي. تعالى خلينا ناخذ فلوسنا من المهام، 300 coins. واكو هنا جديد؟ لا، اقبل. ماكو. اقبل اقبل لك الله، ايش بيك اقبل. ايه تاني هسه مو طبني. لا ما طبكم، انت ما طاب مستعد، انت ما طاب مستعد. هاي ما عندي صورة غيرها. ما عندنا سلام السجدان، سجدامي، محمد خلنا ندخله. لا هدفت. هذا ذا هدفت مو مشكلة. واو، سد هذا محمد تدرو 11 ذكرني اترو 11 واحد، يعني مو اترو ما اترو 11. سجدامي ما سجدامي. لا طبعا دخل السجاد. تعال ما ابدا. يا ابن الخرا، فوق السيارة وخلانا بنص الزون. والقرآن. طبعا محمد ما يلعب ويانا، ما يرضى. صاحب السيارة راد فد نوم هو صاحبه. تعال تعال خلينا نضيفك وياني. لا مو كانت 2 كيلو جا بعد ما عندي بعد بس 27 واحد علي. انا ما عندك اصدقاء، ها ما عندك، هذا زيت لك صديق. ايش بيك؟ يلا طبيت. ليش محمد يطبون؟ لا ما طب. كيفك؟ فشباب هسه سجدامية. كان ترى كان مفتوح التصوير، ايش بيك؟ يا عادي. قلنا شباب يعني احنا مو قصدنا يعني نعلم العالم. عينك على راسي. شباب شكرا 21 مشترك طبعا. كلش احنا ما مصدقين، فقناتنا مو كلش قديمة، فنريد شوي يصعد يصعد يصعد. سوا سواها يا شباب. لا قبل صار لي شهرين هيك، 3 اشهر 3 اشهر 3 اشهر 5 اشهر. لا 3 اشهر. 3 اشهر. اول فيديو بالقناة شباب، فنطب ونرجع لكم. okay شباب طبعا احنا طبينا ال game هسه. ال game، فعندنا هنا وين بس انا كمين، انا رقم 2 وانت رقم 1. بعد نسيني، انت رقم 1. نسينا بعد سجاد. دقي قبي. يلا انزل انزل انزل. او كارات، كون كارات يا الله كون. كون كارات وين ربوا بالحسن. لا مو كارات. كون كارات. اذا الكارات يا عمي الجلد يصير هنا. والله الجلد يصير كارات، يصير كارات. شباب ملك الكار صار بالكار والله. ارمي تدري رمي. منو ملك الام4؟ ام4 دي جريد. دي جراي. اي شباب دي جراي طبعا اللي يريد صفحتي، يو ان بي. اللي يريد صفحته بالوصف. انت مفعل هكر. فعل هكر؟ لا يا الله. والله مفعل هكر. شوف. وين؟ ذاك واحد. بعد كرامي. ولك عبي طلع. ابلع يا زلمة، يلا لا يلا اسكت اسكت. منو انت ها منو انت؟ شنو هذا؟ ارمي طلقه ايش كثر علي وما يموت. رماني طلقه واحدة متت هنا. يا اخي مضرطه والحسين. انا مفعل هكر. لا والله بدون هكر، بدون هكر. هم انا اطلع. راح ارمي منه شوف. وين اكو هكر يموت ب3 دقائق، 3 ثواني؟ والله هكر يموت يا ورا صخرة الهكر يرمي. ايش بيك انت؟ طاق واحد شوف. شفتي؟ انت كاتل ايش كثر؟ انا ولا واحد. طقني طقني تعال. zone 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 zone. وين اكو واحد ميت ودمه رايح؟ والله حرام بوبجي شباب، غير انا طبيت بال zone. يلا حسين تعال انقذني. دق تعال واحد. انقذني، انت مو صاحبي، تعال انقذني. دمجتي؟ دمني. احكي لكم من دمجت دمجت دمجت. إيه كاتل اثنين انا. دمجت واحد. واحد. انا اثنين ذاك كاتل، ذاك. شوف. وانا صاعد شباب بالطيارة ذاك. طلع لي. الو. انا نزلت لك حسين. 4 kill كاتل. شباب هكر هكر. yes. والله مفعل هكر. ايش قد ال ping عندك؟ كان عندي ال ping 20، وانت ايش قد عندك؟ لك قضى الطلق مالي. قضى. هذا واحد يمك. صدق انا ذاك واحد. راح يقتلوني، راح يقتلوني. والله وراك واحد، خلينا نقتله اخطي، خلينا نقتله. ايه طيحت واحد، طيحت واحد بقنبلة. تعال انقذني، تعال عالجني. قتلوني. اهو 15 طفي الفيديو. شباب طبعا هسه احنا راح نحكي وياكم، اشتركوا هسه، نريدكم هسه تشتركون وراح نوصل 1000 مشاهده، واخيرا هسه 990 مشاهده في الفيديوهات. اذا تردون اشتركوا يا بالقناة الله مود حسين يا يسوي mod ها ماينكرافت. اي شباب عندي mod مال طيارات، فاول drop هذا راح ينزل، اريد اخذه. فنشرح حسين وانتم ما تعرفون، فكتبونا بالتعليقات يا mod تردونه فكتبوا. رابط ال mod جوال طبعا شباب. اي جوال مو والله بوبجي جوال. ماينكرافت طبعا. ماينكرافت جوال يون بيس انا عندي. ماينكرافت احسن من بوبجي طبعا. مو لا مو عندي، هي عندنا، انا عندي ماينكرافت احسن، بس للناس بكيفهم. انا شو طبعا فعل كروز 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 كروز. يا الله لك شو هال bot، شو هال bot، شو هال bot. bot مال حذاء، bot مال حذاء، bot مال حذاء، bot مال حذاء. انا bot والله. كاتل بس واحد. راح يقضي ال game ترى، راح يقضي مبين. تعال حماله بعزك، والله حماله بعزك. لا مو بعزي، مو بعزي، مو بعزي. طقني كتبني بعزي رماني. لا. شباب ف game drop نزل. اي هواي هواي. drop نزل ثاني drop. لا يا الله لا. والله بسرعة بسرعة بسرعة. انا حنزل لي ال drop. 36 كلش هو. لا والله ما مو وقته يسوي احمر، كون قبل لا يسوي احمر اخذ انا. يا الله اخترني يا الله. انا بعدني ما ميت. تو نزل هذا ال drop، فمستحيل يجي احد اللي، واذا يجي احد فنحكي. حسين تعال لنا انقذني. انا ما اقدر انقذك، واسف اذا ما انقذك. ليش؟ لان انا كاتل 4 شوف انا. لان انا نذل. انت ايش قد كاتل؟ zero، انت كاتل 1، انا كاتل 4. خلينا نكبر هنا، نكبر. نكبر. روح يا محسن شباب. لا يا اخي انا لاعب بالاعداد. اخر لحظة اخر واحد قتلني. ماكو واحد ينزل. يا اخي نزلت من هذا المكان صار كاتل 4 يا اخي، انا افضل لاعب. ما حد يجي لهذا ال drop؟ اذا ما حد يجي ذاك واحد انت ذاك انا قتلك. okay ما حد ينزل. فشباب احنا اسفين، انا كاتل زربة. فانا افضل من انا كاتل 4. شباب انا طبعا كلش اشكركم لان وصلتون 21 مشترك. شبيني اقطع بالحكي شبيني؟ حسين تعال لنا يا اخي. كاتل 5 انا، وانت ايش قد كاتل؟ ايش قد كاتل؟ كاتل 1، انا كاتل 5. عليك الله شوف سجل كاتل 5 ولا هم زربة، هذا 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 هم زربة. واحد رمى علي. يا الله، وين؟ وين هذا رمى علي قنبلة؟ قنبلة، واحد رمى علي. تومي، تومي، انا قوي بي. تومي في تومي. انا قوي بي تومي ذاك واحد. ليش تحب التومي احسن من ال M4؟ لا، شلون بحب التومي احسن من ايش بيك انت؟ والله يحب التومي شباب. من هذا؟ شباب، يحب التومي احسن من ال M4. شباب، وين اكو؟ ال M4 احسن سلاح باللعبة. ايه اكيد، بس ال PKC. لو القى PKC. شباب، من هنا نزلوا هواي، هسه انا كاتل اثنين. اخ، متت. ف كون يطلع لي هسه، كون كون يطلع يقضى لي هذا M4. ال game لان ما اريد، ضوجني. ليش يقضى؟ لانك كاتل اثنين انت. انا راح اطلع من ال game لان كل ضوجني. لا، فدوه فدوه فدوه. والله ضوجني. راح اخلص هي، ما بقى شيء. ادري ما بقى شيء، بس ضوجني، نريد نلعب game لان بقت بس 4 دقائق ويقضي تصوير. هي نسوي جزء ثاني اذا وصلوا عالي نسوي جزء ثاني. سوي جزء ثاني بنفس الفيديو، شلون؟ يوزي يوزي يوزي، عادي. يوزي يوزي. شو لوسي سيطلع من ال game. لا، انا راح اطلع في كيفك اطلع، انا كمل game. عمود انا افضل انا لاعب. three احسن. ذاك واحد يمي. حظ over في المرة القادمة. فزتوا. ما فزتوا. طلعني. فزتوا. يلا، ما انا ما طلعني، ايه. طلعك من افضل لاعب لك عاش. انا شوف، انا كاتب 6 وانت كاتب 2. طب والله. انا شوف، هذا انا وهذا حسين. عادي، في ما غير هكرية، كلهم هكرية. مو قلت لك انا فعل هكر. داوني. ف خلني بعد نتزربة خل يصير زين ونرجع لكم. رجعنا لكم شباب، والله وياكم. لا، انا وصلنا نهاية الفيديو. إذا اتمنى عجبكم عجبكم. الفيديو، اذا عجبكم ضغطوا like واشتركوا بالقناة. مع السلامة. بس بعد سلامة، bye.